مشكل يلقى مشكل، المشاكل والهم كتار. هي الله المشاكل. يتحرم عليك. صراحة كان كيسحب لي غتحسن، كذبش عليك. واش نحسن انا زوين فيا الزغب، عينيا صغار، نيفي كبير، قنان في بحال الجمل. يا اختي سدي معاك هذاك الباب، الله يحفظك. قنان في بحال الجمل، داير بحال العتبوس، زوين فيا الشعر، ونوض نمشي ولكن نحسن في راسك انا. راه فاش كتخلي moustache كيزيدو يكبروا هادو ديالك. ال moustache عندي ناضي. ناضي ناضي. ياك كنحيد هادي ونخلي ال moustache. خليه غير moustache. ياك. خلي دير خويط، دير خويط، دير ندير الخيط. خويط من هنا. هو عندي هنا، عندي بحال ضارب شي اعصار، هاد البلاصة ما كاينوش بازة. خاصك دير له القنطرة، خاصك دير له القنطرة باش يتلاصق. غادي ندير ليه زراعة الشعر، غنشوف الا مشيت للطاليان ولا درت لاباس غادي ندير زراعة الشعر انا هنايا ندير وغادي الطاليان. باش تديني. دير لك الوراق. Stai vivo in Italia. Sì. No, adesso vivo in Marocco, però sono italiana. دابا كاينه في المغرب وانت ايطاليانا. كاينه بلاصة كاينه في المغرب. في الرباط. غابه. Sei fidanzata ولا aperta؟ Aperta, non sono fidanzata. Te li giuro. Giuro, giuro. هادشي ما عجبكش هادو؟ لا، خصك تعمر اللحية، خصك تعمر مزيان. اشوف، لا انا ما قلتلكش حيده باش ما ديرش ليا عاوتاني انا الشمس والعشية. انا ما قلتلكش شنو حيده. واش انت كاينه في الرباط؟ كتمشي للطاليان؟ ايوا صافي. عندك الواتساب؟ عندي كلشي. ما تدوزيش القمله تي، ما تدوزيش القمله privato، خليني تنسالي. هاد الجهة مزيانه ولا خايبة تاهي؟ وعلى قبلك انا نكغط اللحية وانا ما تحيداش كلشي، ما تحيدش كلشي، حيدها شوية. صافي يا بيبي. بقى تحيد هنا باش تنوض ديك مزيانه. هادي نحيدها ولا نخليها؟ لا ديك خليها. ياك. مزيانه، حيد هنا الجنب باش ينوضوا لك عامرين. هادو؟ واش عندك هاد السيمانة؟ عندي والو. نديرو حتيتو مغزل. شنو هي حتيتو مغزل؟ زعما نكاغط وندويو. صافي نديرو FaceTime. راه عندي صاحبي زكريا الكزاغ عنده طوموبيل ناضيه يعطيها ليا. نمشي وين؟ عنده. في الرباط. انت فين كاين في المغرب بعدا؟ انا كاين في دارنا. فين داركم؟ باش نجي واحد نخطب. البلاصة فيها، واحد البلاصة ما فيهاش الشانطيات، فيها الحمري وما فيهاش العمارات الكبار. فين كاين باش نجي نخطب؟ وانت انا نجي عندك، مالي انا اش كندير؟ انا كنصوف في صاني كروه. علاش تعذبي راسك بيبي؟ ها؟ صافي انت تجي عندي. كيفاش كتجيها؟ كيفاش كتجيها؟ مزيانه صافي. ها؟ صافي دابا حيد الاخرى. هادي اش عندك هاد السيمانة؟ اش عندك؟ ما عندي والو والله، ما عندي شي حاجة. ما كديري والو هاد السيمانة؟ والو. وفين كيعجبك تمشي؟ إفران. غنديك امون فوتك إفران. نديري ازرو. نديك الازرو، ازرو قريبه. كتعجبني ازرو. ازرو وصافي زوينة. زويقة. الماكينة غا ديال الوالد كان باقي فيها شوية ضرب لنا هاد الجهة، راه حفات. دابا هاد الجهة ما بغاتش تضرب، الماكينة حفات. وخصك هذا الماء. واش كتحسن وغادي بلا ماء؟ ليا الماء، راه الوالد محسن بهاد الماكينة، راه حفات، حفا ولا المواس. دابا جهة تبقى مضروبة وجهه غتمشي. تنسالي ونشوف شي ماكينة عاوتاني نشريها وبلا تخلي جهة في هادي وجهه ما فيهاش. وغا الماكينة مستعملة راه حفات. وما يمكنش تخلي جهة كاينه وجهه ما كايناش. وا non non so come fatto. واش غادي ندير؟ اش غنتف؟ نتف الزغب؟ كتعرف دير الخيط؟ كنعرف ندير القنب. Cosa fai a tua vita? Studio. Cosa ci studi? Faccio l'università. Sei a volo il passaporto rosso? Sì. Quanti anni hai in Italia? 15 anni. Sono nata e cresciuta lì, sono venuta qui 5 anni fa. والله الا دخلتي ليا الخاطري بالله. ياك؟ والله الا ضحكتي، كتفكرني في المية fidanzata ال prima، الله يرحمها. لا خويا، ما تقولش لي كنفكرك في fidanzata الاخرى. الله يرحمها، راه ماتت. الله يرحمها. الله يرحمها. الله يرحمها. شوفي، quando finisco il live fammi il tuo numero al WhatsApp. واخا. عندك يزغب لك القمله، يزغب عليك بحال اللي كيدير دريات مع كيصيفطوا message، كيصيفط لهم: sono القمله، sono in Italia a Torino، io lavoro con أوس. واش هما سولوك على راسك؟ راه هما صيفطوا النمره، قول يا اسامه ها النمره، علاش كتبقى تعرفهم براسك؟ انا nato in Italia، انا il mio padre aveva negozio، وهذيك الهضره سير كولا. راه ما بقاش في داك الزين، بقات في الزين. كيبغيو. باش بقات؟ كيبغيو يعيقوا. oui، اما ستاسينا. لا لا، ما فيهاش العياقه. كنديروا انا ما الفول. فيهاش العياقه والله. فاش بقى؟ قول لي اختي، فاش بقات؟ بقات في العقل. بقات في الزين. لا لا. قنانف. لا. والزين كيمشي، بقات في العقل. ها. بقات في العقل و i gesti، لا. Comportamento. لا اختي، لا لا، كان في العقل هدي العقل، انا باغي الزين. على العقل غندور معاه في الزنقه، العقل غنفقس به العائله. علاش؟ الا كانت قاريه واش انت وخدامه يمشي جيتي مزيان، المغرب يمشي جيتي غتفقس المغرب. العائله اكثر. يمشي جيتي المغرب. انا غادي غير يقوسوا لك عليها. واتي غيقوسوا ليا عليها تتي، غا الدنيا كنعيشوا فيها مره. ياك؟ Vivo una volta. Vivi una volta sola. Una volta un sola، خاص يكون الحب، ti amo، خاص يكون ti amo. اه، خاص يكون الحب. Sentimento. آه، l'amore. يكون fidello. Fedeltà. Fedeltà. Fedeltà, fedeltà, oui. و vieni, vieni in Casablanca، vieni, vieni عندي لكازابلانكا، benvenuto. انت في كازا؟ واش نفقس بك ولا الدرب ابقى غادي كازا جاي انا راه وياك سدين من عليكم. الدرب. ما يمكنش لينا نجي لكازا. Perché؟ كيفاش perché؟ Chiusa. علاه حنا سادين علينا؟ اه، ولكن ما يمكنش غيطلقوا ليكم dopo. تخرج. Dopo غادي يطلقوا. وتيطلقوا نجي عندك. قولي والله، te lo giuro. لا، انت تجي عندي. ها؟ انت تجي عندي. هاد الزين كامل وهاد الشيء كامل ويجي عندك. والزين تواضعي كامل معنا والزين شوية. كامل ويجي عندك. والله ما عندي، تصيفط لي في وسط كار نجي عندك. صافي. صافي، وامين وانا ماشي بلاصة عناب. الكار، لا، الكار غتعذب فيها، نجيبك في ال train. ناري، دغيا وليتي تخامي. وشنو؟ انا راه تولي على راحه ديال. وشنو هي؟ ارتاحيتي؟ المراه. ارتاحيتي؟ Quanti anni hai؟ 20, quasi 21. بيني وبينك والله ما تستاهليني، انت كتباني ناضي يعني. لا لا خويا، تستاهلك شي بنت الناس، انت ولد الناس، ياك ولد الناس؟ انا ولد الناس. ايوا، تستاهل شي بنت الناس. وما أنا كنتي بنت الناس. ولاش كتقولي لي تستاهل شي بنت الناس؟ سيبك بنت الحرام، قولي وعلاش لي. انت قلتي ما نستاهلكش؟ لا، حيت هي beau gosse عليا، bellissima. باش هي هذيك ولادنا يخرجوا شويه، فهمتي، مقادين، ما يكونوش زوني بزاف، يبقاو يقوسوا لينا عليهم. هكاك، وانت غير الحلم ديالي انا هو سنان ناضين، غا عندك انت الحلم ديالي هازاه في فمك، شو انا والسنان سناني ماشي كيمغاسني. مشكل، السنان راه كيتقادوا، راه شوف، الزين ماشي مشكل، والله حتى ماشي مشكل. ياك تبغيني بحالك؟ خاصك تتعامل معايا مزيان ونتعامل معاك مزيان. والله تنتعامل، انا ضارب، انا يلا عرفتك 2 دقائق ضربت عليك لحيه. وتضرب الجهه الاخرى، عاد نعرفك غادي معايا في الطريق. وغا ما عندي الماكينه حفات، غادي للوالد، غا والله ما ديالي، غادي للوالد، اش غادي باش غنكرطها؟ انا صيفط لك ماكينه غدا. ها؟ انا صيفط لك ديال الضو، انا ما تبقاش تضرب بهادي، شري لك هذيك الجيله ديال الضو، فهمتي، باش تبقى تصاوبها بلا ما تبقى ايوا صافي، ملي مصيفطه تعذب معاها. مصيفطه صيفطي مع شي ميلو ديال 2 كيلو، غير لا تقاد ليا واحد، كان جايبو ليا واحد الدري. شنو صيفط لك؟ ميلو ديال 2 كيلو ديال 16 شنو هي مليون مع ميلو؟ 18 ميلو، ميلو ديال الحوت، عزيز عليا مع الحار. ما عرفتش شنو هو. ميلو هذاك كنسول الحوت عليه ديال ونصيفطو ليك. الحك ديال الحوت كبير. واش الطون؟ طون كبير، ميلو ديال 2 كيلو، غير لا تقاد ليا صيفط لي كبير. شي ديال 2 كيلو داير مع 17 100 ولا 16 100. شنو اخر بغيتي؟ وصافي، وصيفط لي ال message، النمرة ديالك privé، باغي ندوي معاك، دابا حنا في ال live. بان لي هادشي تقلب على اللي كنصيفط لك les cadeaux، انت اللي خصك تصيفط لي les cadeaux ماشي غير انا. الحب بغا كيكون بحال هكا، انا غنصيفط لك بلاطو ديال شي، والله تنبدا الخدمه. ياك خاصني نبغيك تبغيني، نصيفط لك وتصيفط لي. ها هو الله يعجبنا ماكينه، ها تدي راه عاشقه، جيب لي شي ماكينة ديال العياشين ديباني كاع. عزيزه. طلع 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 على ديما ربنا تزعط فيك، الله يعطلع. طلع نشوف التليفون، هذا غنشوفه دابا في الواقع. قول. سنطلع كنا ندورك بالطايني، كيفاش تقول لها؟ شوف انا دابا صباعك ماشي خوت. كيقولوا تطلع. لي تقولي. تبين لي وجهك، ما بقينا طيحها غير l'affaire هادي. قول. وطلع، واش جبنا شي ماكينة ديال العياشين ديبانيو بها؟ يلا جيب لي وجهي. اسامه، كيقولوا لي صحابي يقولوا لي اسامة دير لنا dédicace. عندي لهم dédicace، صيفطوا لي الطون ديال 2 كيلو، هات يا صافي معدي، ها وطلع واجيب الماكينة دغيا. هات الشي الكاريان شحال زوين. زوين غزال. دابا انا غير ملي كنكون جالس بعد ما غتواكل بزاف كنحزق، كيدق عليا ضليعه كيقول لي خلينا الله يلقالك، كتخرج عندهم من هنا، هو المماغ الوحيد. مزيان مزيان. انت شو طلع جايب لي عاشق. شحال لا دابا كدير؟ شتي هنايا والله الا ناضي، دابا هنا بحال دابا فلين نكون محنسغ من الخبز كنغوض ضليعه، كيمشي للفران كيضرب خبزه من عند مولا نص خبزه كيجيبها ليا. ايوا شنو بغيتي؟ راه حنا شي غاديين كاع ما عايشين تلقاها مع في الرباط. ها؟ شي كاع ما تلقاها في الرباط. ايوا هذا الشيء كيكون في الغفلة، هادشي نضاضر مع بصح الله يسلم بصح. نضاضر مع دود حليمة. ولكن غتشوفي والله الا فكرتني في واحد البلان، يا ربي تسمح لي، واحد النهار درتو ولكن انا معذور حق الله العظيم. اش درتي؟ دابا كنا كنمشيو نلعبوا في البحر في الصباح، كنلعبوا كره، انا عزيزه عليا كره. وكنمشيو كنلعبوا مع الفجر. والبحر كيكون مع بارد. الفجر كتمشي تلعب كره؟ ها؟ مع الفجر كتمشي تلعب كره؟ كنمشيو للبحر مع الفجر نلعبوا كره. وعلاش مع الفجر؟ حيت كيكون البحر خاوي وكيكون البحر هربان، كتكون الرملة زوينة وكيكونوش الناس. كتكون الرملة باردة. وانا تقاشر ما عنديش. واحد النهار غاديين وكتسمع وزعما حني كتمشي للبحر بالتقاشر؟ لا، كنبغي نلعب كره بالتقاشر باش ما تطلعش معايا البرودة. برديله. وكره مع رملة ملي لا بلا سبرديله كنلعب حفيان. غير بالتقاشر دابا ملي كتلعب بلا تقاشر مع كتضرب كره مع رملة رجلك كتلعق فيها، كتحراش. كيفاش كيكون وكتضرب. البحر هربان؟ كيكون راجع وكتكون رملة. كتلعبوا في هذيك حق لك من الرملة قبيلة وانت كتبتي فيا، المهم هو العقل الزين، لا قولي انت ربي عطاك الزين والعقل ما كاينش. ياك. وتصنتي ليا. انا كنسمع لك، ما عمري ما سمعت هاد الكلمة ديال البحر هربان، داكشي اللي لا، سولتك. كيكون البحر راجع وكيكون عرفت. تكون رملة وكنلعب فيها برجليا حفيانين، كنتمحن، كتنفخ ليا رجليا وكيزراق ليا لحمي. وتمحنت مع كنا كنلعبوا الجماغات في السيمانة. واحد النهار غادي مع الصباح وما عنديش قاشر، بقيت اش درت؟ بقيت كندور في الحبوله وانا لقيت واحد الحبل تاع واحد الراجل ودربنا مسكين. سرقتي ليه؟ كيمشي يخدم في ال marché كيضرب واحد التقاشر غلاض وانا نشط، قلت له ربي جاب لينا تقاشر اليوم ما ماشي يضربوش مشكل، نغش. ماشي مشكل، ماشي مشكل. نصحابي هزيت تقاشر وشوفي انا غنيتي حسنه، قلت غنهزهم غنجيو مع 8 غنحطهم ليه، نرجعهم ليه للحبل واخا غيتوسخوا، المهم نرجعهم ليه. مشينا للبحر لعبنا، ومشينا للبحر لعبنا، تمينا راجعين الطوموبيله سكتات لينا، عيطنا لل dépannage عطلنا، جينا حتى ل 11، جينا حتى ل 11 لقيتو فاش خمرتو. باك على ديما ما الداريه تقاشر وهي كتقول والله حتى كانوا مشهورين في الحبل. دابا درتيها خايبة حيت وانا بسبابك طرا داك الشيء. ها بسبابك طرا داك الشيء. ولكن انا كنت ناوي نرجعهم ليا الطوموبيله اللي دارت الخايب. صافي المهم هي النية ماشي مشكل. عرفتي اش كيقول لها؟ ديما الحرام ما تقاشر راقو يباك عليه والله حتى كانوا قدام الباب، والله حتى مناشرهم البارح بالليل قدام الباب، وصدقت ما مرجعهمش حيت لا رجعتهم غنوض الصداع. لا ديك الساعة عطيهم ليها. لا ديك الساعة شنو دخل عنده الدار وحطهم ليه في شي بلاصة في بيتو باش هي تلقاهم وتقول لها سلخني سلختيني عليه، انت اللي مكلخ لي هزيتيهم وما عقلتيش عليهم. باغا تصيفطيني للحبس نتيا. وكيقول لك كيقولوا مصائب قوم عند قوم فوائد، وهذيك المصيبة خلاتني انا خديت تقاشر في مرة. عاود ديك الكلمة اللي قلتي وترجم لي. كيقول لك مصائب قوم عند قوم فوائد. ها شنو هي المعنى ديالها؟ زعما هذيك المصيبة ديالهم رجعت لي بالفائدة، خديت تقاشر بقيت رجعتهم في مرة حيت لا رجعتهم يعيقوا بيا. يا ربي دابا الا شافهم عندك ويعرف تقاشروا. دابا غنمشي للطاليان، غادي شحال هادي دابا غنمشي للطاليان غادي نعطي تقاشر ديال هذوك ال d'origine ديال الطاليان ما كيتقبوش ماشي بحال ديالنا. انا نعطيك التقاشر عندي موجودين ديال بابا نعطيك. واش جيبيهم معاك؟ ملي تجيبي لي الطون جيبي لي معاك التقاشر. صافي صافي شنو غير بغيت. انا ماما يلاه جات من الطاليان، يلاه جات لينا داك الشيء. وديك الشوكولاط اللي فيه اللوز بحال اللي جاب لي ادم. شنو واحد الشوكولاط اللي فيه اللوز؟ شوكولاط فيه اللوز بحال الطوفيطه قهوي. واش واش داك اللي زرق؟ لا هو جابوا لي كحل الغشا ديالو هو قهوي وفيه اللوز. ما عرفتش دابا نشوف لك. وانت راه كانت هذيك النهار مطحطح مع ادم، بقينا نلعبوا بالمبارد وظهري كان ضارني وملي ضربت داك الشوكولاط وانا نصح واقيلا دايرين في داك الاوكي لداخل. دابا ما بقاش اوكي، دابا ولا لاولين. ما تبقايش توريهم ضفرانك راني كنغير، ما تبقايش تهزي فمك يشوفوا ضفرانك. Quanti anni hai؟ 20. وكنا تزوجتي بيا والله تنتهلا فيك تيلي تجوج. بغاش نتزوج انا، بقيت نسالي قرايتي ونخدم عاد نتزوج. باغا تزوجي ومخلياني دار في هاد اللحية هادي. واه يلا كتبين لي داك الشيء انت دغيا صافي غير قطعتي الحيطة كنتزوج بك انا، صحاب لك الدنيا ساهله. تكملي قرايتك، انت كتقراي الدمياطي. كنقرا اكثر من الدمياطي. انت عرفتي تا مصائب قوم عند قوم فوائد. ما كنقراش العربية انا، كنقرا دابا تندمي عليا كيما ندمات سكينة والله تتندمي، عقل على هذا النهار. ها لا لا نادم عليك من دابا. ها هي واش ما في الحيط عقلي دابا نفكرك شحال من وحده ندمات عليا والله تتندم. حشومه عليك اسامة دغيا هجرتيني انا. هجرتيني تباك عليا ما نتزوجش بك، واش غادي ندير؟ نبقى ندور معاك؟ ماشي دابا ماشي دابا ماشي دابا باقي الحال. ماشي دابا نبقى نبيع في البيض انا. صافي عرفتي شنو على قبالك نتزوج بك دابا. ها؟ باش ما خليكش تبقى تبيع البيض انا نتزوج بك دابا. وانت كتقراي ماشي مشكل، نكمل نتزوج ونكمل قرايتي. علاش ما تخلينيش؟ والله بغيتي تاخذيني تناخذك والله تناخذك. واش كضحكي بوحدك ولا كيضحك معاك شي واحد من الداخل ديالك؟ عندي بزاف كيضحكوا معايا. لا جالس لك شي واحد هنا داير شي كرسي وطابله كتبغي تضحكي. كل مرة كتخرج واحد الضحكة بشكل ياك. ما بعد ما غاش كتجيب لي الله بحال شي وحدين جالسين كيضحكوا معاك. واه خاصك تزوج بيا وبيهم. ها؟ ما تنساهمش تا هما، تهلا فيهم. ويكون الخير ان شاء الله. ان شاء الله. وشوفي. تبارك الله عليك. ربي يخليك، تبارك الله عليك انت والله الا كضحكني. الله يحفظك الله يحفظك. وكنضحكك تزوجي بيا، بقيت كنضحك من الصباح وانا جالس ضارب على قبلك لحية ومنوضين ود عزيزه. تضرب الجهة الاخرى. ها؟ تضرب الجهة الاخرى، شنو تضرب؟ لا لا صافي اللي دارتها ما غديرها جوج. انا اصلا ما كنتيقش في الدريات، فايتها خارجه عليا وحده سطاتني. انا ما كنتيقش في الدراري فراسك. صافي حنا معادلين. انا ما كنتيقش في الدراري. ما تصيفطي ليا طون ما نصيفط لك طون. شوف انا نرجع فيك الثقة في الدريات وانت رجع فيا الثقة في الدراري. مرحبا، صيفط لي message privé. Grazie mille, arrivederci la prossima volta. لا جيتي لكازا مرحبا بك. وهي زوينة ناضيه، انا عجبتني، ولكن راه ضربت لنا كلشي في ال zéro ملي قالت لك ما نتزوجش. راه هي والو. بغينا نكامبياري la vita، voglio cambiare la vita. عطيني النمرة ديال كاردوان براد بيتا. صاحبي وجهك داير بحال اللقاط يا صاحبي، حشم شوية صاحبي ومرق على عرادك صاحبي. انا وانتي والليل، انا وانتي والليل، وسقيني كاس المغار، يا وسقيني كاس المغار، يا مشكل يلقى مشكل. تازي او حد دغيا ضربنا اللحية على جهتها والله ما بغات. حد خيتي ضربنا اللحية على قبلها والله ما بغات. حيدتها ولا؟ حيدناها على قبلها. عندك شي ماكينة حسنه في الدار جيبها لينا دابا اه جيبها لنا نكملوا بهاد الجهة هادي. روحنا. حتى الماكينة كاع لا ما لقيناها. ولا الحوانت اصاحبي والو. شوية نمشي نجيب وحده. هاك سير احنا دايرين live هادشي. بغيتي تبان زيد بان، زيد نقلب لك على المغا. زيد تازي اش باغي؟ اش باغي؟ والو. تازي خاصك تركب فم ولا بغيتي المغا ديرها. اسامة وفينا وناري انا خارج ليا في عودي انت. يلا سير راني داير ال live. يلا يلا. دير لي وكي داير؟ مع خاطرك يا خويا اسامة. الله يحفظك اخويا سعد. هاجي قول لهم اخويا. اسمع صاحبي، اسمع، انا عزيز عليك ولا لا؟ عزيز عليا الصراحة. علاش عزيز عليك؟ عزيز عليا بزاف. علاش؟ ديما تدخل تدير معايا ال live. زويون زويون هذيك الدري واعر ولا تدري. تا تدير ليا ال live تنبان فيه. الدغيا باغا تتزوج يا سعد، تزوج. هاي زوين هاي. يلا نوض تقعد. دعاء اش بان لك في هذا؟ ما كايناش كبيرات ما يبغيوكش، ما مركبش فم. سير ركب فم بعدا، سد عليا الباب. تاقول واش ما كتعياش. وكون كنت هاد الريال مسخوط كون خديتك. وانت هاد الحب اللي كتبغيني انت ما كيبغيوش ليا حتى الدريات. ماشي حب، ماشي حب، انا بغينا ندبروا عليك. ها شتي كنعيط لك في واتساب ما كتبغيش تجاوب، كنكون ديما مع شي دريه. و dédicace لك. يلا ها انت سمعتي. فهمتي؟ و dédicace قالوا ومالك افلام قصيرة. يلا حيد تهضر معنا. سمعتي عشيري؟ سمعت وسمعت كنكتبوا لك في واتساب ما كتجاوبش، حتى كنعيط لك. والله يا خويا انا ما كنعيش مع التليفون، غير القمله اللي عايش مع التليفون. انا كنعيش tranquille. انا ماشي تصور لك. كنوض كنمشي للقهوة، كندير الطاليانيه، كنجيو عند الناس الدار، كنخرج معاهم. اما التليفون غير القمله. انا والله ما كنهز التليفون. عارف. non واتساب راه ديالك، واتساب راه ديالك. ولكن راه ما كنحلش الواتساب. انا غتلقاني ما اونلاين. واكتب لك message باش ندبروا لك على شي دريه. كانت واحد الدريه كنت خارج اسامة در معاها. والدريه كون عطيتيها المرتود. يقولوا لي هذا العام ما كاينش، هذا با ما كاينش، هذا با ما كاينش، وحنا لا لا اسمعني. شوف كنكتب لك message جاوبني حتى كنكون نصيفط لك message جاوبني، كنكون مع الدريه ديك نصيفطها لك. صوني ليا في الليل، حيت بالنهار كنكون عايش حياتي عادية. في الليل صافي تكون شي week-end في السبت ولا الجمعة. اي نهار في الليل صوني ليا، ما تصونيش ليا بالنهار حيت كنكون عايش tranquille. صافي بلا تليفون. واخا هاني. ودوز لي اختك الصغيرة. هاي كانت باغي ماليات ساره. وسارة كون كنت كبيرة كنت تزوجت بك اختي. انت اميمة ما بغيتيش تزوجي بيا ولا لا؟ اميمة فين هي؟ انا باغيك انت ماشي اميمه. اميمة كتباغي البولبو. تزوجي بيا ولا لا؟ يلا يا ساره باغا تزوج بينا وانت غادي تقلبنا في قنت اخر. دي così l'anello فين هو l'anello؟ فين هو l'anello؟ L'anello. Anello, no، الحولي، بغات الحولي. كان صحابها بغات l'anello، الخاتم. بغات. انا عندي الحولي كو راني مبرع، السواد العام ما كليتو، كليت مرة واحدة السوا. والبارح البارحة الخوادريه مسكينه اللي جابت لنا واحد القطيبات كليناهم، اما الحولي انت ديالنا راه ضربوا ليا. ذبحتي ذبحتي. انايا وانت انا ما بغاش يطيح لي الحولي نهار العيد هو يطلع لي الدم، خليته ومشيت. ما ذبحتيش، حنا ما ذبحناش هاد العام. ما ذبحتش. وسير اخويا بادر، تبارك الله عليك. يا Oh, nel blu, dipende nel blu. Felici, on va zelazo. Volare. Ciao. Oh. والزين بلاني بلاني مشى وخلاني. Ciao bella. Come stai? Tutto bene? Non ti ricordi di me? No, ti li giuro, non ne ricordo. Come? No, non ricordi, ti li giuro. Vabbè, dai. Come stai? Come ti Carina. chiami? Come? Carina. Carina. Sì. Oh, che carina. Grazie, grazie. Carina, la tua faccia come l'artista che fa il film Twilight, bella. Ci conosci? Addirittura. Sì, una addirittura Grazie. si chiama Bella al film Twilight, una faccia bianca, bellissima, capelli, Grazie. capelli rossi. Rossi, sì, ero bionda prima, ero color arancio. Adesso sei bella, sei come bella che fa il Twilight. Grazie. Ma il tuo naso come il Anche mio tu naso. sei bella. Il suo naso بحال il mio naso, come il mio naso. Esatto, vedi? Sì, Sono sì. fatti per stare insieme. Sì, ti giuro, insieme siamo inutili. Siamo perfetti. Siamo Esatto. perfetti, siamo come io come te, inutili, la stessa cosa. Esatto, siamo la stessa cosa, siamo perfetti, abbiamo il naso Ma la uguale. mia poca grandi. La mia no. No, la mia poca grandi. La tua, Io. Cosa? la tua sì, è una bocca grande. Sì, come si chiama Karina? Sì, Quanti anni hai, Karina? Quasi 19. Cosa ci quasi dice? 19. 19? Sì, Oggi 19 o grandi così. Ma cosa ha mangiato? Mangiato il ferri? Ho mangiato tanto da piccola, mi hanno dato tanto da mangiare, sono cresciuta tanto. Ah sì, ma la sua forma sì, Sì. grandissima. Sei italiana vera? No, sono rumena. Ah, sei romena. Sì. Cosa fai a tua vita? Io studio. 19 vera sì strano. Lo so, è strano, però studio ancora. Ah sì, io sono alto, sì, io sono, dico, ma io sono 25. Ci conosci di cose in Marocco? Sì, conosco tante cose. انت صيفط الساعة 5:53 عندك التليفونات تا. الله يهديك اصاحبي. انت واش هادي سلعة 06 06 65 هادي كاع ما سلعة 06. Questa bellissima, bellissima. Grazie. Anche tu sei bello. Ma sei più quella di me. No, tu sei bellissimo. Ma sei fare il furbo con me. No, assolutamente no, sei davvero un gran bel ragazzo, sia dentro che fuori. No, ma sei 19 era sei strano. Perché? Perché sei grande. Sembro grande, ma sono un po' più piccola di quello che sembro. Ma cosa ci conosci per il Marocco? Non lo so, conosco alcune parole, conosco un po' la cultura, più o meno. Adesso voglio fare con te una sfida. No, basta sfida, l'abbiamo fatta l'altra volta, basta. No, per fare sfida. Che sfida? Sfida è italiano, la cultura italiana. Io Ok, fare va sfida bene. con te. Aiuto. Va bene, in cosa consiste questo? Cosa devo fare io? Io fare una domanda italiana, io rispondi bene. Ok. Ci fare cosa dici? Ci fare l'edec, io fare cosa dici? Cos'è l'edec? Cosa? Edec cos'è? Edec? Cosa vuol dire? Cosa? Edec, hai detto edec? No, sei fare una domanda, io faccio una domanda di cultura per te. Se Sì, io rispondo, se sbaglio? Se sbaglio, ci faccio una cosa, io dici una cosa, ci fai. Va bene. C'è due cose, l'uova Ok. e secchio d'acqua. No, basta, abbiamo le uova. Uova. No, non ho le uova. Secchio d'acqua, va bene. Beh, va bene, dai. Vai a prendere il secchio d'acqua. Non abbiamo le uova. Va. Vabbè, intanto facciamo la sfida, poi se perdo vado a prendere il secchio d'acqua. Ah, vado a prendere il secchio d'acqua e io prendere l'uova. Dopo. No, No. adesso. Adesso, vai, adesso. Abbiamo il secchio d'acqua. Adesso prendere. Un attimo. Eh? Non ho il secchio d'acqua, non ho le uova, non ho qualcos'altro? Sì, secchio d'acqua o l'uova? Non ho il secchio in casa, non ce l'ho adesso. Prendere ديك والقملة. قول لي شنو هي الكوكوط ولا البورما؟ Una ciotola. هذيك prendere una cosa dove mangiare. Un piatto. Sì. Prendilo però profondo. Vai a prenderlo. Adesso arrivo, eh. يلا vado al cucina. Ci sta andando la mia amica, adesso me lo porta, va bene? La tua amica porta. Sì, me lo sta portando. Ma non entrare nel tua testa a fare una relazione con un ragazzo marocchino. Io? Sì. Perché no? Sei aperta, non fidanzata. Io sono aperta. Non fidanzata. Sono fidanzata io, non sono aperta. Sei fidanzata? Sì. Con un marocchino. Con marocchino. Sì. المغاربه حتى حاجه ما قلتوها، حتى حاجه ما وقرتوها. Ma ascoltami. Sì. Vieni in Marocco, Certo. incontratemi, girare con me e vedo io più in gilententi, io più in gilententi o bellissimi di lì, lasciare lì, fare con me relazioni, sposami. Vengo in Marocco, ti vengo a trovare quando Sì. posso. Vieni in Marocco, fare con me in viaggio, vieni a casa mia, giocare con me, fare di cose bellissime. Dopo fare l'attenzione. Ok, dopo penso e vedo cosa fare. Io ci tentili. Va bene. Ci tentili io. Prendimi, non ci tentilo io, vado a loro. Va bene. Capito? Capito, capito. Prima però devo arrivare in Marocco, poi ne riparliamo. Sì, benvenuto, non c'è problema, io avrò i soldi, io prenotare il tuo biglietto. Sono uomino. Va bene, sì. Sono uomino. الله يخلف على آدم، هو يقطع عليها. Dopo vieni in Marocco, benvenuto. Va bene. Ma dove il secchio? Dove l'acqua? È qui, un attimo, È qua, guardalo, è qua. Ma sei piccolo. È piccolo, però un altro. Non ne ho un Sei altro. piccolo. Ancora più grande lo vuoi? Va bene. Non dire parolacce. Ascoltami. Va bene, sì, ti ascolto. Aiutami perché... Io dici domanda, se dici giusta, io fare così nella mia testa, non giusta. Va bene. Secchio d'acqua. Va bene. Va bene? Va benissimo, ti ascolto. La monte più grande in Italia. Il monte più grande d'Italia? Sì. E Monte Bianco? القملة هذا هو السؤال الصعيب، هذه هي ال domanda difficile، الله يلقيها لك القملة، هذه هي ال domanda difficile، ها؟ هذه هي ال domanda difficile. قلت لك دير لي سؤال صعيب، دير لي سؤال جاب شوف ما غير الاولى ما تسخسخش عليه ما والو. ها الله يقدرنا الله عليها القملة، ها. Perfetto. Sono uomino. Esatto. ما نتشوهوش مع غومان. كانت مغربيه بعدا كون زغبنا عليها. غومان ما نتشوهوش معاهم وقال لك قباح كيضربوا بالكوابس. Va benissimo. Va bene, sei stato di parola. Ah, non c'è parola. Cavolo. القملة sempre fare con me il fulpo. Io dico القملة fammi di domande più difficili. القملة fare questa domanda difficile. È abbastanza per alcune persone. ها القملة والله تنأدبك. Ascoltami l'italiana. القملة io fare con القملة le cose più difficili. والله Non fa bene il suo lavoro, però, القملة non fare lavoro. Assolutamente no. Non fare lavoro. Non, io dici القملة fare il tuo lavoro, دير خدمتك, prendere il numero dei ragazzi belli. القملة cercami una cosa per andare in Italia. Non faccio. Io fare un chiamata, القملة dove? القملة al ristorante. Mangiate il suo. القملة La bella vita fa. La bella vita. Io Esatto. non avrò questa per capelli. Non mangiare bene il carne. Come? La mia vita falsa, القمله la vita bellissima. Lui fa la vita bella. Quando arriverai anche tu in Italia la farai anche tu la bella vita. Speriamo, speriamo ragazza. Sì. Speriamo. Grazie mille. Arrivederci. Un attimo, Dimmi. un attimo, una cosa. Puoi salutare il mio amico che si chiama Ayub? Va bene. وسير ايوب الله يلقيها لك. Adesso Grazie. Saluti. الله يحفظك. Vari saluti على ايوب. الله يلقيها لك يا ايوب، مصرف على النعمه ومخلينا داوين معاه من الصباح وكتقول لي دير لي التحيه. سير الله يلقيها لك يا ايوب في هذا النهار. Adesso bene. Ok. Cosa voglio Grazie. dire ancora? Come? Cosa voglio dire ancora a Ayub? Non lo so cosa hai detto, non lo so. Niente, basta. سير الله يلقيها لك ضاربه على الشعب. Va bene. Ciao bellissima. Ciao. Arrivederci. Ciao, ciao. جو واش غنأدبك القمل؟ والله الا غادي نأدبك والله. وضربنا البيضه صحيبي، ضربناها في هاد الليل. نمشيو نسخنوا البغمه عاوتاني. و miei amici ti vogliono bene ونتشافوا ان شاء الله. وخويا عبد الجليل تحيه كبيره اخويا، والله يسهل عليك وصلتي للمليون. و voglio ringraziare tutti gli amici اللي sempre con me واللي كيعاونوني والناس اللي عاونوني معنويا بزاف، معنويا اكثر من القياس. Perché الميساجات اللي كيجيوني راه troppo belli والله، كيجيوني ميساجات زوينين بزاف من عند الناس. و speriamo نمشيو للطاليان. والناس اللي كيصيفطوا لي الميساجات ديال ال motivation، راه motivation راه ساهل، راه انا ما داير والو في حياتي وناشط وفرحان وكنتقاتل باش نمشي للطاليان. هذا grande motivation. ماشي المهم هو غير الا عشتي بلا حلم راه حياتك غتكون ممله. الا عشتي بلا حلم حياتك غتكون ممله. عيش على الحلم ديالك. طاليان كيقول لك عندهم امثله واعره، كيقول لك vivi per il tuo sogno، وكيقول لك piano piano andrai lontano. سيروا بشويه توصلوا بعيد، وعيش على الحلم ديالك. والله يخليكم ليا. Arrivederci، نتشافوا نهار الجمعه، والاغنيه الجديده راه قريبه توجد ان شاء الله.